السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوان. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو البارتي جوج في لامورتيسمون من بعد ما شفنا الانتروديكسيون. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو شناهي لامورتيسمون لينيير. لامورتيسمون لينيير أو كونستانت كتسمى لامورتيسمون لينيير ولا كتسمى لامورتيسمون كونستانت. علاش كتسمى لامورتيسمون كونستانت؟ هاديك شلا نعرفو. لامورتيسمون كونستانت ولا لينيير هو واحد l'amortissement qui consiste à répartir de manière égale la valeur d'origine de l'immobilisation sur le nombre des années d'utilisation. يعني هذاك لامورتيسمون قلنا شنو هي لامورتيسمون؟ يعني لامورتيسمون ان لا موبيليزاسيون كتفقد واحد القيمه ديالها. هذيك القيمه اللي كتفقد على موبيليزاسيون كتقسم على واحد لي بار اللي هما ايغال على حسب لي زاني، على شحال لي زاني اللي كاينين في لوتيليزاسيون. مثلا اللي كان لا دوغي دوتيليزاسيون ولا المده ديال الاستعمال ديال هذيك الموبيليزاسيون 5 سنين، ياك 5 سنين. وكانت لا فالور دوريجين. شنو هي لا فالور دوريجين؟ يعني لا فالور باش دخلت لي موبيليزاسيون لانتربريز. هذيك لا فالور اوريجين مثلا هي 2500 درهم. 2500 درهم باش نشري واحد الموبيليزاسيون. باش نحسبوا لامورتيسمون انويل، يعني لامورتيسمون ديال العام. كيفاش كنحسبوا هاد لامورتيسمون انويل؟ لامورتيسمون انويل هي ديك 2500 درهم مقسومه على 5 اللي غتعطينا 500. يعني كل عام كتكون واحد لامورتيسمون ديال 500. كل عام كنقيدوا لامورتيسمون ديال 500 في لا كونطابيليتي ديال لانتربريز. بالنسبه لهاد لامورتيسمون لينيير يمكن ديرها على جميع لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل ولا لي زيليمون امورتيسابل، يعني كلشي اللي بيان امورتيسابل ممكن دير لهم لامورتيسمون لينيير. اشنا هي دابا لامورتيسمون لينيير؟ هي واحد لامورتيسمون اللي كتكون بحال من عام لعام، يعني القيمه ديال لامورتيسمون كتكون بحال على المده ديال لوتيليزاسيون ديال لي موبيليزاسيون. غنمشيو دابا نشوفوا لي نيسيون دو باز. هاد الحوايج خاصكم تعرفوهم مزيان. اشنا هو لو طو دامورتيسمون لينيير؟ هما حوايج ساهلين ما فيهم شي حاجه، ونبقاو تركزوا في هادشي في الامتحان باش تقدروا تجاوبوا. لو طو دامورتيسمون لينيير اش كيتساوي لو طو دامورتيسمون لينيير انويل؟ كيساوي واحد مقسومه على لو دوغي دوتيليزاسيون ان. يعني مقسومه على لو دوغي دوتيليزاسيون ان هي واحد المعطى كتعطى في ليكزارسيس. كيفاش غنحسب انا هاد لو طو دامورتيسمون؟ كنجيب واحد كنقسمو على داك لي زاني اللي قال لي في التمرين. قال لي ان كتساوي 6 سنين ولا 7 سنين ولا 8 سنين ولا 3 سنين. داكشي اللي قال لي كندير ليه واحد مقسومه على ان كنضربها في 100 باش تعطي واحد البورسونتاج، باش تعطيني 20% ولا 25% ولا 30 33% ولا 50% على حسب لا دوغي دوتيليزاسيون. هادي باينه. نمشيو نشوفو لا باز دو كالكول. شنو هو لا باز دو كالكول؟ باش نحسبوا لامورتيسمون كاينه واحد لا باز اللي غنحسبوا عليه لامورتيسمون، عفوا اللي غنحسبوا عليه لامورتيسمون. هاد لا باز دو كالكول كيفاش كنلقاوها؟ الا شريتي واحد لو موبيليزاسيون لو كو ولا لا باز دو كالكول هو الكو داشا. اشنا هو الكو داشا؟ خاصكم تفرقوا ما بين البري داشا والكو داشا. الكو داشا كيساوي الفري داشا، البري داشا زائد لي فري اكسسوار. نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. مثلا انت كريتي واحد لانتربريز صغيره ديالك وبغيتي واحد الماتيريال انفورماتيك، بغيتي تمشي تشري واحد الماتيريال انفورماتيك. اش كدير في الاول؟ كدير ليها غوشيرش، كتقلب، كتمشي للانترنت، كتمشي شي دور، كتمشي تشوف هاد السوبر مارشي، تمشي لاخر تمشي لاخر، تمشي لهاد الحانوت باش تشوف شنو كاين في السوق. يعني داكشي راه ماشي في البور، يعني كتخلص واحد الكو، كتخلص الترونسبور، كتخلص سميتو. ملي كتلقى هذاك الحاجه اللي بغيتيها خاصك عاوتاني تاخذ الترونسبور تمشي تجيبها. ممكن تقدر تجيبها معاك، ممكن خاصك الترونسبور عاوتاني اللي يجيبها لك حتى لانتربريز. يعني كاين دي فخي لها تخلصهم. مثلا ممكن تشري هذاك البيسي انت ولا هذاك الماتيريال انفورماتيك ب 300 الف درهم. يعني 300 الف درهم باش شريتي هذاك الماتيريال ديال كله. الماتيريال ديالك ب 300 الف درهم، ولكن ممكن تكون خسرتي كتزيد لك داكشي اللي خسرتي في الترونسبور، كتزيد لك داكشي اللي خسرتي في لاسورونس، لو دغوا دي دوان. لو دغوا دوان مثلا الا لقيتي داكشي اللي عجبك لقيتيه في الانترنت وكاين مثلا في واحد السيت تاع برا، كدير له لا دوموند، كتخلصو كيجيبوا لك، كيوصل الديوانه، كتشدو الديوانه، خاص تمشي للديوان تخلص واحد الدغوا دو الديوان. يعني حتى هو هذاك الدغوا دو الديوان خاصو يدخل في لي فخي اكسسوار. مثلا لي فخي دانستالاسيون، مثلا واحد الماشين ما عرفتيش كيفاش دير لها ولا ما عندكش في لانتربريز الناس ولا لي تكنيسيان اللي يقدروا يقادوا لك هاد لا ماشين. يعني خاصك تجيب على برا الناس اللي يديروا لك لانستالاسيون. الا جيب هاد الناس اللي دير لك لانستالاسيون غتخلصهم. يعني شنو هو الكود داشا؟ الكود داشا داخل فيه هادشي كلشي، داخل فيه هذاك البري باش شريتي البرودوي ديالك زائد لي فري اكسسوار كلهم اللي خلصتيهم اكسكلور. هادو اللي اكسكلور هنا هادو ما داخلينش
في الكو في الكو d'achat. مثلا لو droit de mutation, les honoraires, les commissions et les frais d'acte. هادشي داكشي اللي مثلا متعلق بهاديك العقود اللي خاصك دير. مثلا شريتي مثلا واحد الموبيلياسيون، شريتي مثلا واحد الدار، خاصك مثلا دير عقد بانك هاد انت بروبريتير، ولا هاد الدار مثلا في الملكيه ديالك، ولا هذيك لي فخي لا ديهم على لاكت، ولا جينيرال ديال النوتير لا يدير لك التوثيق، ولي كوميسيون لي دروا دو ميتاسيون ما كيدخلوش في الكود داشا. دابا هاد الكود داشا امتى نحسبوا على الكود داشا؟ فاش كنشريو واحد الموبيلياسيون على برا. بالنسبه لا فالور دابور، امتى كنحسبوا على لا فالور دابور؟ مثلا دي زاسوسيي كيكري واحد لانتربريز جديده، دو لو كا دو كونستيتيسيون ولا لا فيزيون. شنو هي لا كونستيتيسيون ديال لانتربريز؟ لا كونستيتيسيون ديال لانتربريز هي لا كرياسيون ديال لانتربريز، يعني تكريات واحد لانتربريز جديده. ولا لا فيزيون، لا فيزيون مثلا كاين جوج ديال الشركات، مثلا كاينه واحد الشركه ا وواحد الشركه بي، كيجيو كيديروا الفيزيون، يعني كيجمعوا ما بين هذيك لانتربريز كتولي انتربريز وحده. في هذا الكذا كونستيتيسيون ولا الفيزيون دي انتربريز كنحسبوا على لا فالور دابور. شنو هو لابور؟ هو داك الكابيتال اللي جايبو لاسوسيي، داك الكابيتال اللي جايبو لاسوسيي ولا الشريك كيجيب واحد الكابيتال، هو داك لابور. مثلا واحد من لي زاسوسيي جاب واحد التيران، هذاك التيران جايبو بالقيمه ديال 4 المليون ولا 5 المليون. يعني مثلا هذاك التيران يكون واحد التيران ديال الكارير، ولا التيران يعني تكون كتوقع لنا مخصوص. المهم يكون واحد لا موبيلياسيون امورتيزابل. لامورتيسمون اللي كتحسب على هاد الموبيليزاسيون كتحسب على داك لا باز ديال لا فالور ديال لابور اللي جايبو لاسوسيي. ولا لو كو ريال، امتى كيكون لو كو ريال؟ لو كو ريال لي زيموبيلياسيون برودوي بار لانتربريز بوغ ال ام. مثلا لانتربريز، مثلا واحد لانتربريز ديال البني كتبني دي باتيمون سميتو، غتمشي عاوتاني واحد الشونتي جديد، خاصها فين دير الخدمه ديالها، كتكري كدير راسها واحد السيكتور اللي غيبقاو فيه الخدمه، يعني كتصنعوا راسها. يعني كيفاش هذاك الموبيليزاسيون جديده ولا هذاك الباتيمون جديد غيدخل في سميتو ديالها، غيدخل في لي زيموبيليزاسيون ديالها، يعني غدير عليه لامورتيسمون. شنو هي لا باز دو كالكول؟ هي داك الكو اللي ضيعت عليها، هي داك الكو دو برودكسيون اللي درت بها هذاك لو سيكتور. الا فهمتوا هادشي مزيان مزيان. الا ما كاينش شي واحد ما فهمش شي حاجه ولا شي قضيه من هادشي، مشي للكومونتير، حط لي كومونتير لتحت، مرحبا نشرح ليه اكثر. المهم عندي انكم تفهموا مزيان هاد لا باز دو كالكول، حيت مهمه بزاف. لو بوين دو ديبار، مثلا نقول لكم واحد البوين اخرى في هذا لا باز دو كالكول. لا باز دو كالكول ديال لامورتيسمون كتكون ديما اوغ تاكس، ديما كتكون اوغ تاكس. مثلا ممكن الاستاذ كيلعبوا هاد القضيه ديال اوغ تاكس ولا تي تي سي، واش فيها تي في ولا ما فيهاش تي في. غادي بقاو تردوا ليها البال في الامتحان. مثلا في الامتحان كيعطيك واحد الموبيليزاسيون تي تي سي، كيقول لك مثلا شرينا واحد الموبيلي دي بيرو بالقيمه تا والكود دو برودكسيون كيقول لك الكود داشا، الكود داشا ديال هاد الماتيريال دو بيرو راها مثلا 1000 درهم، ولكن هذيك 1000 درهم كيدير معها واحد 1000 درهم تي تي سي. انت خاصك ترد البال واش عطاك اوغ تاكس ولا عطاك تي تي سي، حيت لامورتيسمون كيستخدم بالاوغ تاكس. ما كنديروش لامورتيسمون للتي في، كنحيدو تي في كنخليو غير لوغ تاكس وكنديروا ليه لامورتيسمون. بقاو تردوا البال في الامتحان باش ما تطيحوش في لي بيج. غنمشيو نشوفوا دابا لو بوين دو ديبار. شنو هي البوين دو ديبار؟ هذيك مثلا الا شريت واحد الموبيليزاسيون، امتى غادي نبدا ندير ليها لامورتيسمون؟ امتى؟ واش يلا الا شريتها نيت كندير لها لامورتيسمون، ولا واش كاينين حوايج اخرين؟ اي جينيرالمون لو بروميير جوج لو بروميير جور، عفوا بروميير جوج دو موا دو لاكيزيسيون، هو داك الاول، هو داك النهار الاول في لو موا اللي تشرات فيه. مثلا الا شريتها انا في 29 شهر 3، امتى كتبدا لامورتيسمون؟ كتبدا لامورتيسمون نهار 1 في 3، يعني النهار الاول في هذاك لو موا اللي تشرات فيه لو موبيليزاسيون. حيت اي شهر الا شريتها مثلا تكون 30 في 3، راه كتحسب لامورتيسمون من 1 3. ما كنحسبوش لي جور، كنحسبو بلي موا. يعني بدات في لو موان 3 راه لو موان 3، يعني من 1 لو موان من 1 في لو موان 3 راه بدات لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون. ويمكن تكون cependant des biens meubles, matériel immobilier, etc. pouvant être amortis à partir du premier jour, le premier jour de mois de l'utilisation effective. مثلا في بعض المرات كيعطيك في ليكزيرسيس كيعطيك واحد لا دات داكيزيسيون يلاه فاش شرات، وكيعطيك واحد لا دات دا ميز اون سيرفيس، يعني امتى بدات هذيك الموبيليزاسيون كتخدم. مثلا تقدر تكون شريتها مثلا شهر 3، ولكن امتى بدات الخدمه ديالها؟ بدات الخدمه في شهر 7. امتى كتبدا لامورتيسمون هنا؟ كتبدا في شهر 7. الا ما عطاكش
مثلا هاد لا دات د ميزون سيرفيس كتحسب نتا على لا دات داكيزيسيون اللي عطاك في التمرين. انا نمشيو لانويتي. اشنا هي لانويتي؟ لانويتي الى مورسيسمون انيل دو ليكزيرسيس، يعني هذاك لامورسيسمون ديال العام اللي كنحسب لامورسيسمون ديال العام. هذيك لامورسيسمون ديال العام هي اللي كتسمى لانويتي، وهاد لانويتي كتكون كونستانت في لامورسيسمون لينيير. في لامورسيسمون لينيير كتكون لانويتي كونستانت، حيت عندنا واحد لامورسيسمون لينيير ولا لامورسيسمون كونستانت. يعني شنو هي لانويتي؟ هي هذيك لامورسيسمون ديال لاني. هاد لامورسيسمون كيفاش كتحسب؟ هو لا باز دو كالكول كما عرفنا، قلنا يمكن يكون الكو داشا، ممكن يكون لا فالور دابور، ممكن يكون لو كو ريال على حسب الحاله ولا لا سيتوياسيون اللي كاينه فيها لانتربريز. هاد لا باز دو كالكول كنضربوه في لوطو دامورتيسمون اللي حسبناه. لوطو دامورتيسمون اش كيساوي؟ لوطو دامورتيسمون كيساوي 1 مقسومه على ان فوا 100 باش تعطينا البورسونتاج. كنضربوه في لوطو دامورتيسمون، وممكن نضربوه في ام على 12. متى كنضربوه في ام على 12؟ الا شينا لي موبيليزاسيون نهار واحد في لو موا في لاني، راه كنحسبوا لا باز دو كالكول في لوطو دامورتيسمون صافي. ولكن مثلا شريناها مثلا في شهر 7، كنحسبوا شحال دوزات من شهورا في هذاك العام في لانتربريز. مثلا شهر 7 يعني شحال دوزات من شهر في لانتربريز؟ يعني دوزات 6 شهور. دوزات 6 شهور في لانتربريز، يعني كنمشي هنا كندير لها 6 مقسومه على 12 باش نحسب لامورتيسمون ديال هذاك 6 شهور. مثلا شريتها في شهر جوج، يعني شحال من شهر دوزات في لانتربريز؟ دوزات 11 شهر، يعني ام تساوي هي 11 مقسومه على 12. هاد الطريقه هي كتسمى ريبريزونتي. هاد ام على 12 اش كتمثل؟ كتمثل البروغاتا تومبوريس، كتمثل البروغاتا تومبوريس. هاد ام على 12 ام اش كتمثل؟ ريبريزونتي لو نومبر دي موا entre la date d'acquisition ou l'utilisation et la fin d'exercice. هي هاديك لا دات ما بين لا دات داكيزيسيون ولا لا دات دا ميزون سيرفيس الا كاين، اللي هي لا دات دوتيليزاسيون، حتى الاخر ديال العام. كنحسب شحال من شهر، كنحسب شحال من شهر وكنحط هاد ام باش نحسب لا دوطاسيون ولا لانويتي ديال هذيك المده اللي دوزات الموبيليزاسيون في لانتربريز. لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون اشنا هي؟ اش كتمثل هذه؟ مثلا قلت لكم قبيله ممكن لامورتيسمون. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا هاد لا في ان ا. لا في ان ا مثلا الا شريتي واحد البيسي في 2016 شريتي ب 2000 درهم، دابا 2018 لا تامورتات فيها واحد القيمه ديال 500 درهم، يعني بقات فيها 1500 درهم. هذيك 1500 درهم يعني هذيك لا فالور اللي ماشي امورتي هي اللي كتسمى لا في ان ا. هذيك هذيك البارتي اللي مازال ما تامورتاتش في الموبيليزاسيون هي اللي كتسمى لا في ان ا. لا في ان ا باش نحسبوها كيفاش؟ هي لا باز دامورتيسمون ولا هذيك لا باز دو كالكول ناقص لو سوم دي زانويتي. يعني لا سوم دي زانويتي ماشي غير لانويتي ديال هذاك العام اللي داز، لا سوم دي زانويتي كاملين اللي دازو. مثلا الا كان العام الثالث عندك، يعني كدير لا سوم دي زانويتي هي لانويتي ديال العام الاول العام الثاني والعام الثالث، يعني كدير لا باز تاع امورتيسمون كنقصوا ليه هذاك لو سوم ديال هذيك 3 سنين ديال اللي تامورتات فيه لامورتيسمون. هنا واحد ليكزيرسيس غادي نخليوه ان شاء الله الفيديو الجاي باش نديرو لكم هاد ليكزيرسيس نشرحو بالتفصيل، حيت باش تفهموا مزيان غتفهموا في هاد ليكزيرسيس هاد لامورتيسمون لينيير. عاودوا اللي ما فهمش شي حاجه ينزل يمشي للكومونتير، يحط لي كومونتير يقول لي اش من حاجه ما فهمهاش، وانا معكم ان شاء الله حتى كلشي يفهم، وان شاء الله كلشي يجاوب النقاط مزيانه. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي البارتيه الثالثه باش نشوفوا هاد ليكزيرسيس دابليكاسيون ونجاوبوا عليه. واللي عنده عاوتاني شي سؤال مرحبا به. ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وديروا سبسكرايب لاشين باش يبقى يوصلكم الجديد، وبارطاجيو الفيديو مع صاحبكم باش كلشي يستافد. نخلي لكم هذا ليكزرسيس تشوفوه، ممكن تنقلوه ان شاء الله الفيديو الجاي نديروا ليه تصحيح. ها هو ليكزرسيس. ليكزرسيس هو ان لانتربريز شرات واحد الكاميون بالكود داشا اور تاكس ديال 200 الف درهم. لاكيزيسيون نهار 8 1 2016 الى ميزون سيرفيس نهار 16 7 2016. لا دوغي دامورتيسمون هي 50. لي كيسيون 1 هو تحسب لوطو دامورتيسمون. لي كيسيون جوج هو تحسب لا فالور نيت كي لي لا فالور دو لانويتي كونستونس، يعني تحسب هذاك لانويتي كونستونس شحال كتساوي. تحسب لينا لامورتيسمون ولا لانويتي ديال لا بروميير اني. تحسب لينا لا دوغي لا ديرنيير، تحسب لي لا فالور دو لا ديرنيير انويتي
لا ديرني انويتي شحال كتساوي، تحسب ليا لا فالور نيت كونطابل à la fin de première année ودير طابلو d'amortissement بهاد لا دات اللي عطيتكم، وتعاود دير طابلو بلا دات الا تشرات هاد لا ماشين في 1/1/2016. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نديرو تصحيح ديال هاد لابليكاسيون. الله يعاونكم و بون كوراج.